فهاد الحلقة ديال برنامجنا اليوم غادي نهضروا على خبر مهم اللي كيتعلق بالصناعة العسكرية في المغرب، وهذا الموضوع غادي نناقشوه فحوار بين زوج ضيوف ديالنا اللي غادي يوضحوا لينا تفاصيل هذا الاتفاقية اللي تم توقيعها ما بين المغرب وشركة طاطا أدفانس سيستمز. سمعتي بالخبر الجديد اللي دار ضجة في المغرب على الصناعات العسكرية؟ آه، سمعت بيه. المغرب وقع اتفاقية مع شركة طاطا أدفانس سيستمز باش يصنعوا مدرعات قتالية في المغرب. واش هاد المدرعات غادي تصنعوهم هنا في المغرب؟ إيه، المدرعات اللي كيتعلق بيها الأمر هي واب هيذل من فئة 8x8، وغادي تزيد في تعزيز القدرات ديال القوات المسلحة الملكية. وهذه خطوة زوينة بزاف، حيث غادي تدعم الاستقلالية العسكرية والصناعية المحلية ديالنا. واش هاد المدرعات غير للاستخدام المحلي؟ لا، ماشي غير للاستخدام المحلي. المدرعات غادي تصنعوهم للمغرب وغادي حتى يصدروا للخارج، خصوصا للدول الإفريقية اللي صديقة للمغرب.